نقزتني. حبن صار أقوى، بس الألغاز كمان عم بيزيدوا. ما رح تفلي من هون قبل ما تقولي لي ليه عملتي هيك. مش انت حابسه؟ روح اسأله، ما بقى تدخلني بمشاكلك. فريد معتوق. اللعبة مكفاية والخطر عم بيقرب. شو جنات؟ انت بتعرف انه هيدي المرة ما إلها مطرح ببيتي. إذا بقى ما بتعرفيني اسألي عني. أوسخ إنسان بالكرة الأرضية. لغز الأقوياء، من الأحد للثلاثاء بعد الأخبار على LBCI.